عم تعاملونا؟ وانتوا اخواتنا. انتوا ليش هيك عم تعاملونا؟ لك انا بشو عم دمر البلد؟ لك لا معي طيارة ولا معي دبابة ولا معي كيماوي ولك ولا معي شيء. ما معي غير البارودة هاي عم دافع عن حالي فيها بس ما اكثر. انا عسكري من شق عند المقدم سامر عامر بالفرقة الخامسة. بتعرف شو يعني الفرقة الخامسة؟ يعني على الفيلق الأول بالجبهة الأولى. خليك على الطلاقية، مين على الطلاقية؟ أنا عم بضربكم، لو ما كانوا عم يقتلوا أخواتي بدرعا ما بنشق. النقيب جميل ما بصير ما أمسكه وأفرمه بالفرقة الخامسة، أنا معمم اسمه بدرعا كلها. أنا من هون ابن الغوطة، سمعان؟ أنا جيت على بلدي، ما بضل قاعد عم بقتل غريب. لك عن مين عم تدافع؟ عن هذا اللي عم يقصفنا بالطيران؟ لك أنا عم بقول لك ما عم بغلط معك. احكي بأدبك، احكي بأدبك.